نصوحه يا رب تقبلها مني. سما المصري كانت اعلنت توبتها اكتر من مره قبل كده، علشان كده حبينا ان يكون اول رد من سما المصري من خلال الموقع تحيا مصر عشان نعرف حقيقه توبتها، تتصدر الترند ام هي توبه نصوحه ان شاء الله ربنا يثبتها. كانت اعلنت توبه اكتر من توبه قبل كده يعني سما المصري. مين اللي شجعها على الخطوه دي؟ مين بيدعمها؟ مين واقف في ظهرها؟ تفاصيل كتير اكتر هتقول لنا عنها سما المصري في مداخله يعني مش طويله ولا حاجه، ولكن مداخله شامله كل شيء. نشوف مع بعض سما المصري قالت ايه لما سالناها عن توبتها. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الحقيقة ما فيش حد كان سبب في آه، ما حدش كان سبب في حجابي، ولا في حد يعني أثر عليا إن أنا ألبسه. أنا الفكرة كانت بتراودني من زمان، إن أنا عايزة ألبسه. وده كان ظهر في بعض بوستات بتاعتي، لا على الفيس أو التيك توك أو انستجرام، بكلامي يعني عن الحجاب يعني. وفي صور كمان كانت نازلة يعني من في خلال الشهور اللي فاتت دي. أنا بس هي الفكرة إن أنا ليه ما كنتش ما أخدتش قرار إن أنا ألبسه. علشان أنا كنت يعني خايفة إن أنا ملتزمش بلبسه، يعني خايفة إن أنا ألبسه وملتزمش بيه من ناحية باقي اللبس اللي هلبسه على الحجاب. يعني خايفة ملتزمش باللبس اللي هلبسه أثناء ما أنا لابسة الحجاب، بس لأن عارفة إن هو الحجاب يعني حجاب في، مش حجاب على الراس، يعني في كل حاجة، يعني في السلوك والتصرفات واللبس و... وكده يعني. آه، بالنسبة للي شجعني يعني، مين شجعني؟ هو أنا محدش شجعني قبل الفيديو اللي أنا نزلته عن الحجاب، قبل الحجاب يعني، لأن محدش عارف إن أنا، محدش ما قلتش لحد إن أنا هعمل كده. أنا هو ربنا ألهمني في ساعتها كده امبارح ان انا عايزه البسه، وارتحت لما حطيته على، كنت مخنوقه. لحد دلوقتي انا مخنوقه وتعبانه نفسيا، بس اهدى شويه لما حطيته على شعري وقعدت على السجاده وكلمت ربنا ودعيته كده، انا ارتحت شويه. فاللي شجعوني بعد مش قبل. واكتر ناس شجعوني طبعا امي واختي لان هما محجبات، فهم دول اكتر حد شجعني. يعني الباقي بيقولوا لي كويس وبرافو وكده، بس انا ما اعرفش نواياهم ايه، لان هما ما شجعونيش قبل كده. اللي كان بيشجعني قبل وبعد في شكل النصيحة هي أمي وأختي برضه، هما أكتر ناس فرحوا لي يعني الحقيقة بالموضوع ده. من ناحية إن أنا قادرة أكمل، لا أنا عارفة إن الشيطان مش هيسيبني، وأنا عارفة إنه هيفضل ورايا وهيفضل يغويني وكده. بس أنا ربنا معايا بقى إن شاء الله، يعني إن أنا أقدر على نفسي يعني وعلى شيطاني. و... وانا من ناحية انا خايفة من ايه، انا مش خايفة من الشيطان اللي هو الشيطان، يعني انا خايفة من البشر اللي في شكل شياطين، بس احنا ما نعرفش ان هم شياطين. في بشر كتير حوالين مننا اصدقاء السوء، اللي لا انت فرفوشة، انت حلوة، انت سيبك من الكلام ده، انت خدت الضجة واللقطة والشو. انا مش هقدر ارد على الكلام ده. هم نفس الناس، هم اللي زي الناس اللي بيعلقوا على الفيديو وبيقولوا ان انا عاملة كده عشان الترند. انا مش هقدر ارد على الكلمة دي، غير ان ربنا وحده عالم بالنوايا، بس انا مش هدافع عن نفسي في حاجة. انتوا مهما دافع فيها عن نفسي، انتوا خلاص انتوا واخدين قراركم بان هي عاملاها عشان الترند بس. والايام اللي جاية هتبين يعني، هتبين هتبين يعني هو كان ترند ولا لا. اقول ايه لجمهوري بعد ما لبست الحجاب؟ اقول لهم الجمهور اللي كان حاببني علشان شكلي وكان عامل لي متابعة عشان شكلي ولا جسمي، فممكن تلغي المتابعة دلوقتي. لكن اللي كان حاببني عشان شخصيتي او عشان خفة دمي او عشان اي موقف خدته في اي حاجة في حياتي، فانا مش هخذلكم ان شاء الله، وانا مش سيلي متابعتكم ليا. وان شاء الله تشوفوا شكل جديد بالحجاب وباللبس الجديد، واعمل محتوى كويس ان شاء الله. لو طلعت على السوشيال ميديا تاني اعمل محتوى كويس يعجب الناس وما خذلش حد يعني. بالنسبة للناس اللي هي علشان اسفة عشان تعبانة والله، الناس اللي هي معاها فيديوهات ليا من اللي هي في عري وكده، انا وجهت لكم رسالة امبارح في الفيديو، ان انتوا لو معاكم فيديوهات ليا
من النوعية دي تشيلوها. خلاص أنا قلت مش هقول تاني، والذنب هيبقى عليكم انتم، يعني الذنب هيقع عليكم انتم، مش هيقع عليا أنا. الذنب هيقع عليكم انتم، مش عليا أنا. ف امسحوها عشان انتوا ما تشيلوش ذنوب. بس عايزين تسيبوها وتاخدوا ذنوب براحتكم. بس وشكرا. واحب اشكر الناس اللي دعمتني، والناس اللي بتقف معايا، والناس اللي بتقولي كملي، والناس اللي بتشجعني، والناس اللي بتحبطني بقى. خلاص انا مش، انتوا في الحالتين يعني انتوا كده كده بتحبطوني في كل حاجة، فانا مش ملتفتة لاحباطكم ليا، انا ملتفتة للناس اللي بتشجعني. ان شاء الله خير، وتشوفوني كويس قريب في حاجة كويسة، وبزنس اعمله بالحلال زي ما بقولت، لان الحلال طعمه غير خالص خالص خالص. شكرا. مساء الخير على كل مشاهدينا.